بدون فرد وبدون قطاعة هنعمل النهاردة الدوناتس بطريقة سهلة جدا جدا. انا متاح عندي القطاعة في البيت، بس حبيت النهاردة اعمل لكم طريقة سهلة للناس اللي ما عندهاش قطاعة للدوناتس. طريقتنا النهاردة جديدة وسهلة جدا جدا. والشكل زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله حلو جدا جدا. اوريكم بقى شكل الدوناتس من جوه ما شاء الله هش جدا. عايزه اقول لكم وانا ماسكاه كاني ماسكه قطن. حلو جدا جدا وخفيف قوي، وطعمه عايزه اقول لكم بجد تحفه جدا. هتجربوه وانا متاكده يعجبكم باذن الله. كل الكميه اللي انتم شايفينها دي عملتها بس بكوبايتين من الدقيق. وكمان طريقه العمل مفيش اسهل ولا ابسط من كده. شايفين شكله معانا واخد معانا لون حلو جدا جدا. وده شكله بعد التزيين ما شاء الله الله اكبر، يعني حاجه كده تحفه تستاهل بقكم. شايفين الشكل؟ طبعا هقول لكم عملت الاشكال دي كلها ازاي، وانت براحتك زي ما تحبي تعملي الشكل اللي يريحك. نبدا كده في وصفتنا على طول ونشوف هنعملها ازاي. بس يا ريت قبل ما نبدا لايك وشير لمطبخ دعاء سليم عشان القناه تكبر بيكم وليكم. اول حاجه هنبدا بيها، انا هجيب كده بوله معايا وهبدا احط فيها معلقه كبيره من الخميره الفوريه، معلقه كبيره من السكر، معلقتين كبار من الحليب البودره. وهنا الحليب البودرة بيدي طعم حلو جدا للعجينة. لو انت عايزة تستغنى عنه او مش متاح عندك استغني عنه، بس هو بيدي طعم معانا حلو قوي. وهضيف دلوقتي عليهم نص كوباية من الحليب الدافي، لازم الحليب هنا يكون دافي او فاتر. وعليهم كده بيضة. وهنبدأ ندوب بقى الخليط ده كويس جدا لحد ما يدوب معانا تماما السكر والخميرة. هنا انا بقلب بالمضرب اليدوي لحد ما اتاكد ان هما دابوا معايا تماما. لو انت عايزه تضربيهم في الخلاط مفيش مشكله، بس هي مش محتاجه خلاط. بايديكي كده هتفضلي تقلبي لحد ما تتاكدي ان الخليط معاكي ايه، السكر داب والخميره دابت. هستخدم معاكم النهارده كوبايتين من الدقيق. هضيف كده اول كوبايه، وبرضه هشتغل بالمضرب، انا مش هشتغل بايديا غير في الاخر خالص. بشتغل كده بالمضرب لحد الخليط كده زي ما انتم شايفين يبقى معايا ناعم وكريمي قوي. في المرحله دي هنزل كده معايا بمعلقه كبيره من الزبده، معلقه كبيره هرميه. طبعا الزبده لازم تكون بدرجه حراره المطبخ، انا مطلعاها قبل ما ابدا الوصف بحوالي ساعتين 3، بحيث تكون لينه بالشكل ده، ولما اجي اقلبها تتقلب معايا سهل جدا. انا مش عايزه اسيحها معايا على النار. كده خلاص انا دوبت الزبده معايا كويس قوي. هبدا في المرحله دي انزل بكوبايه الدقيق التانية. وفي المرحله دي هبدا اعجن بايديا. الموضوع مش محتاج مجهود قوي في العجن، هي ما بتاخدش معاكي وقت خالص. ما شاء الله مجرد كده دي ما بيختفي معاكي كده هي معاكي تمام. لو حسيتيها ان هي بتلزق قوي ومحتاجه مثلا منك معلقه دقيق حطي، مفيش مشكله. المهم توصلي للقوام ده. شايفين العجينه معايا عامله ازاي؟ ما شاء الله حلوه جدا جدا، والملمس بتاعها ناعم، هو ده الملمس المطلوب. كده تمام جدا. كل اللي اعمله دلوقتي ان انا هغطيها بكيس تلاجة، بجيب كيس تلاجة وبفرده، وبعد كده بغطيها بفوطه وبسيبها معايا لما تختمر براحتها. ممكن تاخد من نص ساعه لساعه على حسب المكان عندك او على حسب الجو عندك. كده تمام. هسيبها تختمر واوريكم شكلها. ده بعد ما عدى عليها، بالنسبه لي انا عدى عليها نص ساعه وكانت بالجمال ده. حلوه جدا جدا، وما شاء الله العجينه مخدومه وطالعه حلوه قوي. شايفين ما شاء الله ملمسها عامل ازاي؟ ملمس العجين في المرحله دي بجد تحفه. دلوقتي بقى هبدا اقطع العجين معايا. زي ما قلت لكم في البدايه انا مش هفرد العجين ولا نشابه ولا اي حاجه، انا هقطعه معايا على هيئه كور. هتشوفوا دلوقتي انا هعمل ايه بالظبط. ببدا اجيب كده دي وابدا ارش معايا على رخامه، على صينيه، المكان اللي هتقطع عليه مفيش مشكله خالص على حسب المتاح عندك. رشيت كده معايا الدقيق. هبدا دلوقتي اقطع العجين معاكم واشكله على هيئه كور بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. طبعا الطريقه دي سهله جدا جدا، مش هتاخد معاكي اي مجهود. ابدا كده كورة على الرخامه بالشكل ده بحيث الكور معايا تكون منتظمه ومتساويه. كده تمام قوي. هعمل برضو كده معاكم واحده تانية. طبعا بتحاولي على قد ما تقدري انك تخليه كله مقاس واحد، ما قدرتيش مش مشكله، انا ما وزنتش معايا لان الميزان مش متاح عندي النهارده، فقطعتهم معايا كده بالنظر زي ما انتم شايفين كده. جم معايا 18 قطعه. هكمل بقى كده باقي العجين كله بنفس الطريقه. كده العجين كله معايا اهو. هعمل ايه دلوقتي في المرحله دي؟ كده اغطيه برضو بكيس التلاجة، واغطيه برضو بالفوطه، واسيبه كده حوالي 15 دقيقه، وبعد كده نبدا بقى نشكله مع بعض. كده تمام. هسيبه طبعا يرتاح، لازم يرتاح عشان العجين يدي معاكي نتيجه حلوه. بعد ما ارتاح، بعد ما عدى عليه كده 15 دقيقه، هبدا دلوقتي اجيب الدقيق وادي كده رش الدقيق على العجين من فوق. هتشوفوا دلوقتي ازاي هنعمله شكل الدوناتس بالظبط كانك عاملاه بقطاعه. بجيب صبعي كده وببدا اعمل فتحه او تجويفه كده ايه في العجينه، وببدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده الف العجينه على صبعي. هعملها معاكم تاني، هكررها معاكم تاني عشان تشوفوا الشكل عامل ازاي. احسن من القطاعه مليون مره، وتطلع معاكي متساويه وحلوه جدا جدا. شايفين انا بعمل ازاي؟ بعمل حفره كده في العجينه، وببدا كده بصبعي ابدا الف كده ايه العجينه معايا لحد ما تعمل معايا ايه التجويفه اللي انتوا شايفينها دي. الطريقه سهله جدا زي ما انتم شايفين كده، مش هتاخد معاكم اي مجهود خالص، ولا هتقعدي بقى تفردي على الرخامه. حتى لو مش متاح عندك نشابه هتعملي بالشكل ده. متهيألي مفيش بقى اسهل من كده، بسطتها لكم النهارده خالص عشان اللي ما عندوش قطاعه.
كده تمام جدا. طبعا هكمل العجين كله بنفس الطريقه. هوريكم بقى دلوقتي شكل الكميه كلها بعد ما شكلتها. حطيتها كده على صينيه وحطيت تحتها ورق زبده، ده بيسهل عليا وانا بقليه. طبعا دي كميه وفي كميه طبعا موجوده في صينيه تانية. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنغطي العجين معانا برده بكيس تلاجة وهستنى عليه حوالي 10 دقايق مش اكتر من كده. يعني انا في المرحله دي اول ما غطيته بالشكل ده بدات احط الطاسه بتاعتي على النار، احط فيها الزيت وحطيتها تسخن معايا، طبعا على نار هاديه. انا ما بحبش اشتغل على نار عاليه. ليه بقى؟ لان النار العاليه اولا بتحرق معاك الدوناتس وبتديله لون غامق قوي، وكمان بيكون زي العجين من جوه. فانت تحطيه على نار متوسطه بالشكل ده. طبعا انا معايا شبكه زي ما انتم شايفين كده، حطيتها جنبيه عشان اطلع على شبكه، ما بحبش اطلع على طبق، عشان طبعا يصفي كل الزيت اللي فيه، ما يبقاش فيه ولا نقطه زيت ولا يبقى شارب زيت معاكي، فتطلعيه على شبكه افضل. حطيت كميه العجين بالشكل ده، وطبعا ما بقلبش خالص غير لما احس ان هو خد معايا لون من تحت، ببدا اقلبه على الجهه التانية. طبعا اول ما بننزل الدوناتس معانا في الزيت بنبدا نشيل ورقه الزبده. هنا بدا ياخد معايا لون، هبدا طبعا اطلعه زي ما قلت لكم على الشبكه. طب لو انت ما عندكيش ورق زبده ممكن تستخدمي ورق كراسه رسم، ورق الكشاكيل بتاع الاولاد، المهم يكون ورق طبعا ابيض خالص، لان الورقه بتساعد ان انت تحطي الدوناتس ويبقى بنفس الشكل بتاعه، يعني ايديكي ما بتعلمش عليه. فدي خطوه مهمه قوي عشان تحافظ على شكله بالشكل ده. شايفين ما شاء الله طالع عامل ازاي؟ الله اكبر، حلو قوي. طبعا انا هكمل الكميه كلها بنفس الطريقه عشان ما اطولش عليكم. بنحط زي ما قلت لكم في نار متوسطه، ما بحطش في نار عاليه عشان اتاكد ان هو استوى من جوه، وكمان خد معايا لون ذهبي خفيف ما ياخدش معايا اللون التقيل. بعد ما اخلص الكميه كلها ببدا اسيح شوكولاته عادي جدا. شوكولاته بالحليب ماشي، شوكولاته دارك براحتك خالص. انا عملت بالحليب وعملت شوكولاته دارك. دي شوكولاته كده بالحليب، وعملت كده خطوط من الشوكولاته البيضاء. وده شكل تاني كده انا عملته معايا، بحط كده شوكولاته الغامقه وبحط الشوكولاته اللي بالحليب وبرده الشوكولاته البيضاء، وببدا اعمل كده بالخله الشكل ده. ده برده كده شكل معانا، بعمل كده نقط وببدا برده اجيب الخله بتعمل معايا شكل القلوب، يبقى شكلها حلو قوي. طبعا انت ممكن تعملي الشكل اللي يريحك، مفيش مشكله خالص، ممكن تحطيها بس في الشوكولاته وما تعمليش اي شكل تاني. ده الشكل اللي انا عملته لكم من شويه. تمام. بحط كده الشوكولاته الاول اللي هي بالحليب، بعد كده الشوكولاته اللي هي الغامقه، وكده بعمل خط من الشوكولاته البيضاء، وبنبدا بالخله نعمل الشكل اللي انتم شايفينه معايا ده. طبعا ممكن تغيري تخلي الغامقه هي اللي تحت وبعد كده تعملي اللي هي بالحليب، تعملي البيضه، ممكن تخليها متغطيه بالبيضه، براحتك خالص، يعني غيري براحتك زي ما تحبي. هنا انا جبت شوكولاته بيضه وحطيت كده عليها شوكولاته اللي هي الغامقه، وبعمل كده الشكل الرخامي ده، كده الشكل الرخامي. ما حبيتش بقى اطول عليكم، دي الاشكال اللي انا عملتها كلها. اعملي بقى طبعا الشكل اللي يريحك براحتك خالص، مفيش مشكله. ده الشكل النهائي، الله اكبر، يعني لازم تجربوه تقولوا رايكم في التعليقات، متاكده يعجبكم جدا جدا. طبعا لو عايزين تحتفظوا بيه في التلاجة بتدخلوه التلاجة بنفس الشكل ده، رصاه كده على صينيه، مجرد الشوكولاته ما تتماسك تبداي تحطيه في علبه تلاجة فوق بعض، مش بيجرى له اي حاجه. الله اكبر، تحفه، جربوه، انا متاكده يعجبكم جدا. يا ريت طبعا لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده ومع الف سلامه.